السلام عليكم ورحمة الله. لعشاق الشوكولا، اليوم راح نتقاسم معكم تحلية بالشوكولا بزاف هايلة بنينه. مقاديرها هم ليكم. عندي لتر حليب، درت لها زوج paquets flan نواره وزن 50 غرام، ودرت لها زوج مغارف كاكاو كبار ومغرف نشا. نخلط بارد في بارد، وزدت لها شوكولا داكنه 100 غرام، ونروح بهم للنار كما راكم تشوفوا. بعد ما يتخلطوا ويذوب كامل وتعقد لي هذيك الخليط، نحطو في les verrines كما راكم تشوفوا. يجيو يهبلوا البنات، يجيو ال goût تاعهم شوكولا من هذيك ال chocolat noir. نعمر les verrines تاعي هكذا وبندخلهم للثلاجه حتى يبردوا. بعد ما يبردوا الطبقة الاولى، نروح للطبقة اللي فوقها. نحكم 100 غرام شوكولا داكنه، نذوبها في ربع كاس حليب ونديرها من فوق، والتزيين يبقى اختياري، يعني كما بغيت. انا زينتها بشيكولا بيضاء وتجي قمة في البنه، وان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتخليوا لي تعليقاتكم. سهلة وبنينه، اللي يحب الشيكولا راح يموت عليها، راح يستمتع بها. هاي كيفاه تجي، صراحة تجي جد رائعة. هاي بعد ما برد، وان شاء الله تكونوا تستفادوا من وصفاتي، ويومكم طيب وصحة فطوركم. سلام.